لك حط على الشوارب ابو مؤمن، حط على شوارب البرشلونيين، على شوارب الحكم. ولك يا حكم شنو البارحة الواعي بالريال كانوا ببيتكم؟ مسوي لك، سوى لك برشلونة خايس. مبابي مبابي وعلى علوكم، على علوكم وعلى حق الحكم وعلى حق كل برشلوني. خاوه الدنيا كلها ضد الريال، الحكم ضد الريال، جمهور الصفر ضد الريال. هذا عمكم مبابي بدا، حسبوا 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 حسبوا، بدا جلاتكم، بدا على شواربكم وشوارب الحكم، على شواربكم خاوه. يلا مبابي سكتهم، سكت العارية، حط الثاني مبابي، سكت العارية، سكتهم مبابي، سكتهم كليان، سكتهم يا صقار، سكتهم يا اخر من طلعهم مرتين من دور الابطال، سكتهم يا مجرب، سكتهم يا الاعلام ضدك يا اللي ما يقدروا لك، سكتهم يا ابن مدريد، سكتهم يا بطل، سكتهم يا كبير فرنسا وكبير الريال مع فينيسيوس الكبير البطل. عافية فينيسيوس، هاي تسوى اعماركم. فينيسيوس تقول عنده مشاكل ويا الاعلام، هاي جزاء طاهيه، وقال قبلها اثنين مبابي على حلوق، على حلقك وشواربك يا البرشلوني المنتظر، على حلقك وشواربك يا الحكم. يا الريال مدريد كانوا البارحة ببيتكم لاقيهم. يلا كليان، هاي وين، هاي وين الجول، هاي وين، هاي سكتهم، سكتهم كليان. هذا مدريد، هذا كليان، اجاكم كليان، اجاكم مبابي، يا ويلكم من مبابي، ما تقدرون تسقطونه. هذا الكبير، هذا المجرب، هذا المقول عليكم خمسة باخر مرتين طلعكم للابطال. ابلع ابن الصفري.